هي شغلت الكاميرا. الكاميرا؟ ايه احكي لي. خالو نزلنا لتحت مثل ما قلت لك، نزلنا لتحت. ايه. نحن من اول سمعنا صوت غريب وطلع قدامنا خيال، الله وكيف طلع قدامنا خيال هيك وخفنا والله بخوف. بلكي معي تليفون لتصور. لا لا انا شفته بعيوني، ما شافت. عدى بسرعة وصار يطلع صوت بايخة. والله لو معي الكاميرا كنت صورت. اين طابق؟ اين طابق؟ بيت ثلاثة تحت الارض. طيب انا راح في الكاميرا شغال، يلا راح نروح نشوف المحل. امشي شوف شغل شغل بسرعة. اطلع اطلع اطلع. في واحد، في واحد. بلكي كان خيال. لا لا ما خيال، شفناه بعيوني. لك ما خيال، الصوت والله في اصوات غريبة تحت بالبيت ثلاثة. هو هلا اخذنا الكاميرا هاي لحتى يبين معنا. تمام ما تخاف. سجل الصوت كله. ايوه عاوز صار. انت ايمان انت ليش رايحة؟ انت لازم تروح على البيت. بدي اروح اشوف. وجهك مصفر صاير، وجهك مثل الليمونه يا زلمة. من بابا مفخوخ. ميت الرعبه. الكهرباء. افتحوا لنا الباب. افتحوا الباب. يلعن عرضك، يلعن عرضك. هلا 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 وقتها كان يا عود. افتحوا لنا العالم يا افتحوا لنا الباب. افتحوا الباب. لعن اخت الحالي بس يا رب صبرك يا الله. لعن اخت الاسانسير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغل ايمان. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ايمان سعودة، بسم الله الرحمن الرحيم. ايمان، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. الله كان، والله كانوا معي، والله العظيم مو حلم، والقرآن كانوا معي بالاسانسير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما عندك موبايل، ما معك مصاري تشتري موبايل ايفون، الكل يفوت على الوصف، في مسابقة كتير حلوة لتربح موبايل، مسابقة مضمونة 100%. روحوا اشتركوا بقناة الشاب، راح احط لكم اسمه هون، رابط قناته بالوصف. الكل يجي يروح يشوف الفيديو ونفذ الشروط، وبوعدك راح تكون واحد من احد الرابحين. ليش تأخرت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. شلون نزلتوا؟ شلون نزلتوا؟ انتوا ما كنتوا جنبي بالاسانسير؟ مين جابك بالاسانسير؟ لك انتوا ما كنتوا هون معي بالاسانسير الكبير؟ لك يا خالو نحن انا سعودة نزلنا على الدرج بسم الله الساعة مستناك تحت. يعني انتوا ما ركبتوا معي بالاسانسير؟ طيب تخيل خالو صار. بسم الله الرحمن الرحيم. تخيل. اعوذ بالله من الشيطان. والله الكاميرا مصور، والقرآن والمصحف طلعتوا معي بالاسانسير، وحياة الله طلعتوا معي بالاسانسير. لا تحلف لا تحلف. والله طلعتوا، ما بمزح معك، طلعتوا معي بالاسانسير. لا لا نحن كنا عم ننزل على الدرج انا واخوي. لك ايمان والله طلعتي، لك حتى سألتك انه ايش انت شفتي، قلت لك وجهك مصفر، مو انت كنتي معي بالاسانسير. تخيل خالو تخيل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله انت متأكد انه ما في؟ خلص روح روح. وينه؟ وين الصوت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. خلص تعالوا نرجع، تعالوا نرجع. لك تعالوا نرجع، بخوف بخوف، شو بك هون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شو هاد؟ انتوا ايش جابكم لهون؟ طريق من هون لل بيتنا. كنا عم نجي على الدرج. ايش جابكم لهون؟ هذا في حدا بيجي لهون؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كله منظر بخوف يا زلمة. شو هالمنظر؟ سعودة؟ ايمان؟ ايمان؟ سعودة؟ ايمان؟ وينكم؟ سعودة؟ وين تخبيتوا؟ إذا عم تلعبوا معي اطلعوا. ها إيمان؟ سعودة إذا عم تلعبوا معي اطلعوا. بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن الرحيم. هلا كانوا جنبي. هون انتو؟ هون؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وينكم؟ اطلع سعودة، هلا موت اللعب سعودة. والله العظيم شباب في شيء مو طبيعي. انا حمار، ليش نزلت؟ انا ليش نزلت؟ والله العظيم انا غبي. ايمان لك اطلع، ايمان لك اطلع سعودة، سعودة في شيء مو طبيعي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. والله مو خيال، هذا الفيديو راح انشره كله وراح فرجيه لاهلي اللي صار معي بالابو، اللي صار معي والله ما بتصدق. لا الرحمن الرحيم. هلا راح فوت اعمل مونتاج، راح فوت واسوي المونتاج.